السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله راكم بخير، صحتكم لاباس، مهنيات. ان شاء الله الفيديو تاع نهار اليوم تلقاكم كامل بخير ومهنيين. نرحب بكم كاملين، مشتركاتي الوفيات والمشتركات اللي ملتحقوا بنا جدد، نقول لكم نورتوا القناة وشكرا على التعليقات تاعكم الايجابية اللي دائما مزهيني بها. وانتي اختي اذا كنتي اول مرة تزوري القناة نقول لك اشتركي وفعلي زر الجرس وخلي لي j'aime و commentaire شباب وحلو كيما انتيا. ونبداو الفيديو تاعنا بالصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله. بديت معاكم قهوة الصباح. الله الله، شتوني سقيت هذوك les plantes تاعي. شوفوا هذوك les plantes بزاف هايلين، malgré des fois ننساهم، كيما نقولوا نهار اللي نروح ضيفه ولا نهار اللي نروح vacances شغل يبداو يدبالوا يصفاروا، mais une fois نبدا نسقي فيهم يعاودوا يخضاروا ويعاودوا يولوا هايلين. بديت معاكم الروتين تاعي الصباحي بقهوه تاع الصباح. الله الله، مع هذا الميلفاي. قولوا لي البنات، est-ce que راكم تشربوا قهوه؟ ما كنتش تشربوها؟ انا malgré شوفوا القهوة نموت عليها وحاولت شحال نحبسها، mais دائما نحبسها ونعاود نولي ليها. mais هذا الصيف سبحان الله ملي دخلت السخانه هذه القاويه وليت ما نقدرش نشربها، ني صباح ني عشيه، c'est rare وين نشربها. mais bon، راني اليوم درت قهوة هكا جمعت عليها وليداتي، ديتها لكم بالملفاي هذا وهذه البريوشه اللي ان شاء الله حاجة حلوة كيما نقولوا، اللي ان شاء الله تكون فيها الخير على الطلبة تاعنا تاع صحاب الباك. اليوم ان شاء الله ال résultat، على بالي بلي راكم كامل على اعصابكم، surtout كي كل يوم تخرج اشاعة يقول لك زعما غدوه ال résultat، غير غدوه ال résultat، نهار فلاني ال résultat، الساعة فلانيه ال résultat. الناس كامل راهي تستنى mais ما كان والو. اليوم ان شاء الله تخرج النتيجة وان شاء الله نسمعوا الزغاريت ونشوفوا الفرحة في كل دار يا رب. ان شاء الله جميع واحد قرا في هذا العام وتعذب، ان شاء الله ربي يخرج عذابه للضوء كما يقولوا ناس بكري. نقولوا الف الف مبروك للناجحين، ربي يكمل لكم ان شاء الله بالخير. هذه مرحلة جديده، بداية جديده، المرحلة جديده، voilà. ان شاء الله ربي يوفقكم، ان شاء الله تدو la branche اللي راكو حابينها، و bien sûr الجد تم الجد في la fac. اما لوليداتي ولا الخاوتي اللي ما جابوش نقول لكم حظ موفق ان شاء الله العام الجاي. ما تفشلوش، ما تقنطوش من رحمه ربي. العام راهو يجوز، غمض عين افتح عين جاز العام. c'est vrai que بكري كان العام يجوز شوية طويل، les vacances نحسوا تمتم جازو، mais العام طويل. mais السنة مانيش عارفه est-ce que عندي برك ولا كامل الناس، السنة سبحان الله العام tellement جاز خفيف خفيف ما حسينالوش. d'ailleurs اليوم يقول لك السبت غدوه الجمعه، السبت غدوه الجمعه، ما كاش. alors العام راهو يجوز تم تم رمشة عين. زيروا روحكم العام الجاي ان شاء الله، وان شاء الله تجيبوه ونفرحوا معاكم انتم اكيد. الحاجة المهمه، le plus important، que ما تقنطوش من رحمه ربي، parce que كاين بزاف اللي ما يتحملوش هذاك الوضع، كاين اللي بعد الشر يلحقوا حتى الانتحار، كاين اللي يمرضوا، كاين يجيهم الكولون، كاين اللي يجيهم امراض مناعية كيما الصدفيه، كيما بزاف امراض مناعية يجوهم. اش بزاف هذيك الخلعة ماهيش سهله. ونقول كامل les parents، خلاص وليدك جابو جابو، ما جابوش خلاص، ما كان لا تزيد تضغط عليه، parce que هو déjà حالته النفسية راهي ما تسمحش. عام كامل هو تعب، يقرا في القسم، يزيد يقرا في السويعه ولا كيما نقولوا les cours، يزيد يقرا مع صحابو، يزيد يقرا في les cours هكا par internet. مساكن عياو، تعبوا moralement، تعبوا physiquement، تعبوا. alors نقول لكم هذا ال vacances اللي جابوه ولادهم بالبركة عليهم، راهم فرحانين. اللي ما جابوش العام تمتم يجوز، خرجوهم، نحيو لهم على خاطرهم. على بالي بلي les parents تجيهم صعيبة كي وليدو ما يجيبوش. كاين وكاين، كاين نوعين، كاين فئتين. كاين تقول لك انا وليدي ما جابوش تبهديله قدام la famille تاعي، حنا la famille تاعنا كاع قاريين وشغل وليدي ما جابوش. نقول لك c'est pas la fin du monde. ابكي على صحة وليدك وعلى التربية تاع وليدك، هذيك هي تبكي عليها، parce que العام يتعاود وان شاء الله يجيب ويجيبوا بمعدل احسن يأهلوا يدي la branche اللي راهو حبها. كاين بزاف اللي سنة ولا اعوام سابقه كانوا جابوه ما جابوش المعدل اللي حبوه وضيعوا عام، بلوكاو العام تاعهم في la fac وزادوا عاودوا وجابوا المعدل اللي حبوه ودخلوا به la branche اللي حبوها. نقول لكم دائما ما تقنطوش من رحمه ربي، خرجوا ولادكم، فرحوهم، même نتوما نحوا على خاطركم. ماشي كي ما يجيبوش ولادكم تحطوا تقنطوا روحكم، تدخلوا في بيتك وتبكوا، هذاك الطفل يزيد يسيبكم ولا ديك الطفلة يزيد تسيبكم هكاك، يزيد مسكينه يزيد على روحه. لا لا، ما جابوش الحمد لله، نحمدو ربي على كل حاجه، الحمد لله على المليحه وعلى الدنيا. ربي كي نحمدو سبحان الله يعطينا غير الخير، وقال لك عسى. ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Alors امهات، اباء، نتمنى ما تضغطوش على وليداتكم اللي ما جابوهش، طلعوا لهم معنوياتهم. C'est vrai que على بالي معنوياتكم يكونوا اكثر منهم، mais essayez كيف تطلعوا معنوياتهم، essayez كيف ديروا ديك الفرحة والبشاشه في الدار. ما تقعدوش مقنوطين فترة طويله، ساعة ساعتين، خلاص بدلي عليك ال mood. نتمنى نكون فدتكم بهذه الهمسه ولو الصغيره، ونعاود نبارك لصحاب الباك ان شاء الله، نقول لكم الف الف مبروك. كيما شفتوني درت قهيوتي، شربت قهيوتي، الله الله، مع وليداتي، قصرت معاهم شويه. انا دائما نحب نجمع وليداتي اما على قهوة ولا un dessert ولا على مشروبات، اذا ماشي في الليل في النهار، surtout دوكا كي راهي السخانه. راكو عارفين كل واحد علي من ينوض، ماشي كيما كانوا يقراو كاين طابله تاع القهوة باينة تاع الصباح تاع العشيه. دوكا تاع الصباح c'est rare وين يكونوا كامل، mais تاع العشية لازم يكونوا، اذا ماشي العشية في السهره. المهم خذوا وقت لولادكم، surtout اللي عندهم les adolescents في الدار. على بالكم بلي الحالة ما راهيش مليحة على الطفلة وعلى الطفل. Alors ردوا بالنا على وليداتنا، ان شاء الله ربي يحفظهم، ان شاء الله يكتب لهم غير اللي فيه الخير. كيما شفتوني شربت قهوتي، غسلت هذوك الماعنات، درتهم يقطروا، وكي كملت جزت لهذيك القاعه، درت لها رغوه، شللتها، جوزت لها نشيشف. Le temps ينشفوا لي هادو الماعنات افرستهم. على بالكم باللي راهي السخانه، رانا ننشروا الحوايج من نحوهم من tellement سخانه فوق اللازم. الماعن كيف كيف، رانا نغسلوهم من même pas 10 دقائق نصيبوهم ناشفين. Alors هنا نشفتهم، رديتهم كامل لبلايصهم، وهذاك ال tapis égouttoir علقتوه على الطاقة هكذا باش ينشف لي. انا هذا ال tapis شفت بزاف هايل، عندي منهم زوج مساعديني بزاف. نهار اللي ندير nettoyage ولا نهار اللي يكون عندي مواعن غير شوية نحطهم عليه، au lieu نجبد السلة الكبيرة وكامل. قسم نكمل نفرسهم، نحطوه ينشف، وكي يكمل ينشف نطويه ونخبيه، هايل قاعد هو هو. وهنايا شللت الفاكهة اللي كانت عندي، مسحتها كامل، البنان تاني مسحته، ونحطها تبرد في الفريجيدير. راهو الموسم تاع الفاكهه، كيما نقولوا الفاكهة راهي رخيصه، alors نسيو نبروفيتيو le maximum. كملت كوزينتي، الحمد لله راهي نقيقيه. درت لكم هذيك الدورة اللي متاكدة بزاف امهات تحبها، كي تخدم شغلها وتكمل تحب دير هذيك الدورة على les chambres ولا على ال salle de bain ولا على الكوزينه، تتمتع بهذاك المنظر تاع النظافة قبل ما يعاودوا يخربوا لها الدنيا. هنا جيت نشارك معاكم بعض المشتريات اللي درتهم للصيف. كنت شريت هادو les robes بزاف هايلين وحبيت نشاركهم معاكم، surtout ال tissu تاعهم بزاف هايل، جاي قطينه ماشي هذوك la mousse، جايين طوال، معناتها surtout اللي يروحوا يباركوا ولا يحمدوا ولا يجوهم ضياف للدار ولا، جايين مستورين. même اذا جاو نساء ورجال راهم مستورين. تجي la robe طويلة حتى لتحت، وفيها اليدين تاعها قصار ماشي طوال. شوفوا هذه فيها الحزام، bon هذه standard، non هذه ب la taille، عفوا ب la taille ماشي standard هذه، mais تحبيتي تنقصي لها وتزيدي لها بالحزام تاعها كيما حبيتي. انا الحاجة اللي عجبتني فيها اليدين تاعها تجوك شغل فراشه، معناتها ماشي دوك اليدين اللي مع السخانه ويزيدوا يزيروك، هايلة عجبتني، من باردة في هذا الصيف. عندي la deuxième robe اللي شريتها، شريت هذه ال bleu اللي فيها شوية jaune شوية bleu ثاني، قماشها بزاف هايل. الاولى فيها القفالي، هذه ما فيهاش قفالي، هذه فيها حسام منو فيه تزيدي وتنقصي فيه، ماشي تربط كيما الاولى. هذه قريب كيما اللي شاركتها معكم العام اللي فات، هذيك ال rose القصيرة، mais هذه جاية طويلة حتى لتحت. والجبيبه هذه اللي كنت شريتها، كنت شفتها في المانكان عجبتني بزاف. Bon هنا ما تبانش، mais اللبسه تاعها بزاف انيقه. شوفوا كيفاش تجي les détails اللي فيها في اليدين، جو هذيك الشويشه تبان حاجة هكا traditionnelle. ال col تاعها جاي V، surtout الناس اللي ما تحبش الرقبة مغلوقه مع السخانه راكو عارفين، وتجي قصيرة juste تحت الركبة، وفيها la fente من هذه بزاف هايلة، surtout اللي عندهم السبه كيما نقولوا، عندهم وليداتهم جابوا ال bac BEM هكا، انا عارفين بلي الناس يجوا يباركوا لهم وكامل، تلبسيها هكا مع سياغ خفيفة مع sabots يكونوا شباب، حتكوني اكيد انيقه. وجيت نبارطاجي معاكم الوصفة اللي كنت درتها للعشاء، الوصفة اللي jamais حشمتني، من اليوم قريب ما حشمتني. قالك لهلا يحشم واحد في ضيافة. هذه كان صديق الزوج كان طلبها منه، à chaque fois كنت نديرها يمدلو يديلو، وهذه المرة هو مسكين طلبها بفمو. Alors درت العجينة تاعي عادي، mais وشنو كانت سخانه بزاف، تم خمرت لي العجينة. وكيف باش نقول لكم، ما جيت نحلها، ما جيت نوازي، mais ça va هكاك وسلكتها وجات شابه بنينه هكذا. فكرة العشاء تجي 5 5. الوصفة هذه بزاف سهله، تندار في رمشه عين، surtout كي رانا السخانه، تمتم كيما نقولوا تمتم تخمر، تمتم طيبيها. هنا درت كيلو فرينه، درت معاه مغرفه تاع سكر كبيره، مغرفه كبيرة تاع خميره تاع ال boulanger، mais ننصحكم تعمروهاش، ديروها à ras. خلطت كلش، زدت عليهم نص كاس تاع زيت، رملت الخليط تاعي، ضفت عليهم الملح، عينكم ميزانكم، mais تقدروا ديروا مغرفه صغيره، وبداو تتجمعوا بالماء. هنا astuce برك، ما تتجمعوش بالماء يكون سخون ولا دافي، تجمعوا بالماء بارد، parce que رانا في السخانه. هكا ما تجوا طيبوا التشكشوكه تاعكم تكون العجينة تاعكم خمرت. اذا شفتوا عندكم السخانه بزاف كيما انا كي درتها، راكم تشوفوا الايامات هادو راهي سخانه ويكونوا شاعلين فورنو، تم يزيد ال volume تاعها. ديروها تخمر في الفريجيدير ولا اسبقوا طيبوا التشكشوكه تاعكم هي الاولى. انا في العادة نبدا نسبق في التشكتوكه ومن بعد ندير العجين، mais اليوم كانوا راحوا يقضوا لي وما جاوش بكري، alors قلت نحي على يدي العجينه، كي جيت نطيب التشكتوكه تمتم ونحل ونبدا، mais لا غالب العجينة كانت خمرت لي فوق اللازم. انا كيما شفتوني ما دلكتها ما والو، juste نجمعها. Voilà، درت ال récipient تاعي دهنتو بالزيت، درت لها شوية زيت هكا من الفوق. هنا جيت نطيب التشكشوكه تاعي، تشكشوكه عاديه، بصل، طوماطيش والفلفل. هنا ضفت معاهم فلفل حار. تقدروا تبداو تقلوا البصل هو الاول، من بعد تزيدوا الفلفل الحلو، من بعد تزيدوا الطوماطيش، ولا ديروا كيما درت انا، ديروا كلش à la fois. شوية زيت، حوالي 3 مغارف زيت، شوية ملح، شوية فلفل الكحل. عندي ضفت عليها مغرفه كبيرة تاع طوماطيش، parce que الطوماطيش اللي راهي عندي جاية شوية بيضة هكا باش تمدلي شوية لون. دوك هنا طريقه الطياب تاعها كيفاش: نغطي عليها، نخليها حتى كيما نقولوا تبدا طيب، يدخلها طياب، من بعد نحي الخطيوه ونخليها تتجمر، باش كي طيب لي مجمره، ما نسحقش فيها الماء. العجينة تاعي هنا خلاص راهي خمرت. دوك نشد نقسمها الى 8 قطع، parce que حندير ربعة خبزات، كل خبزه تجي فيها زوج، وحده من تحت ووحده من الفوق. انا حندير حجم كبير، معناتها قيس الطاجين اللي عندي. اذا حبيتوا حجم صغير تقدروا تقسموها الى 10 كريات. Voilà، سيو كيفاش ديروا الكريات متساويه، ديروا ربعه يكونوا شوية صغار وربعه يكونوا كبار. Voilà، اللي كبار نديروهم من تحت واللي صغار نغلقوا بهم من الفوق. هنا كورتهم كامل، درت لهم هكا شوية زيت من الفوق باش ما يربيوليش هذيك la croûte الفوقانيه. نغطيهم papier film ولا كيس بلاستيكي كيما درت هنايا، سربيته، ونخلوهم يريحوا 5 دقائق، pas plus. Le temps اللي تشكتوكه تاعي تكون طابت وبردت، نبدا نحل فيهم عادي. هنايا جبت هذا ال thon اللي راح نديرو معاهم. الحشو يكون اختياري، تحبوا ديروا غير تشكتوكه وفرماج، تحبوا ديروا تشكتوكه وفرماج وال thon، تحبوا ديروا ال thon وحده، تحبوا ديروا بالدجاج، تحبوا ب la viande hachée، عندكم الاختيار. المهم نتوما الصح كامل في الوصفه، الحشو يبقى واش عندكم في الدار ولا واش ياكلوا وليداتكم. هنايا ريحت لي العجينة حوالي 5 دقائق، راكم تشوفوا كيفاش خمرت لي فوق اللازم. كنت دهنت le plan de travail تاعي بالزيت وبديت نحل فيها. هنا تحبوها تجي كيما نقولوا croustillante، تحلوها بالفارينه، ما ديروش الزيت، تحلوها بالفارينه. ولا حبيتوها تجي هكا شوية رطيطبه، تجي croustillante من بعد تبدا تطلق بالرطبه، voilà بالرطوبه، ديروا كيما راني ندير انا بالزيت. انا كيما راكم تشوفوا راني دهنت السنيوه تاعي بالزيت وكملت حليت كامل هذيك العجينة اللي عندي. ندير هكا الحشو تاعي اللي هو التشكتشوكه. Bon، انا كيما شفتوني درت سنيوه دهنتها برك، mais اللي تخاف تلصق لها ولا تقدر دير papier cuisson، تحلو على حساب السنيوه تاعها ودير عليه. هذه الطريقة تجيها هايلة. ولا اللي عندها سيارة كبير تقدر دير عليه papier cuisson تحل عليه. المهم هادو كامل des astuces هكا باش كي ترفدوها تجيكم سهله. درت عليها التشكتوكه، درت عليها ال thon، درت عليها شوية fromage râpé. سيو الفرماج ديرو يكون نوع جيد، parce que des fois صح نشرو الفرماج يكون نوع ماشي مليح. حنا على بالكم في الفرماج نحبوا هذاك البنه ونحبوا هذيك التعليكه اللي تجي، mais الفرماج تاع اليوم ما جاتنيش فيه هذيك التعليكه. Mais bon، كيما شفتوني حطيت عليها عجينه واحدة اخرى، غلقتها bien، سوديتها، دهنت الطاجين تاعي. شعلت الفرن تاعي نار متوسطه. كي سخن لي الطاجين تاعي درت العجينة تاعي في الطاجين. كي يكون الطاجين سخون عبالكم بداو تدوروا في العجينة تاعكم هكذا باش تاخذ لكم التحميره على كامل الوجه، surtout اللي يطيب كيما انا على la plaque ولا cuisinière. على بالنا بلي الطابونه النار تاعها كيما نقولوا موزعة كامل، mais هذه تجي شوية شوية. هذه طيب لنا كيما نقولوا في الوسط ومن تقعد لنا بيضة. mais شوفوا كي نكونوا ندوروا فيها كيفاش تاخذ كامل حموريه. كيما شفتوني درت السنيوه تاعي، عاود قلبتها، وشوفوا هنا كيفاش تحلت لي غير شوية parce que كنت ما سوديتهاش مليح، mais معليش الخبزات الاخرين خرجوا لي هايلين. هنا نبقى ندور فيها كيما راكم تشوفوا باش تاخذ لي هذيك التحميره، تجي بزاف بنينه. شفتوني بلي malgré العجينة فاتتني في الخمير، كنت نحل فيها كانت صعيبه، mais الحمد لله خرجت لي هايلة هايلة هايلة. تبعوا ان شاء الله النصائح اللي مديتهم لكم. هكا فكرة تاع عشاء بسيطة نقدروا نديروها في هذه السخانه لوليداتنا، même اذا رحنا للبحر ولا وين خرجنا ثاني نقدروا ندوها معانا. هاي لكم كيفاش تجي لداخل، تجي هايلة ومشبعه. هذه مع كاس jus ولا كاس شربات ولا حيكون عشاء من اروع ما يكون. شهيتكم في الجنه. نقول لكم الا طبقتوها ما تنساوش تبعتوا لي تطبيقاتكم على الانستغرام. نقول لكم لحقنا نهاية الفيديو، احبكم في الله، مع السلامه.